الجراحات التجميلية، وده استطراد في الكلام غير السؤال الأصلي، يعني حاجة زيادة، نقول الجراحات التجميلية إذا قصد بها أن تزيل عيبا أو أن تزيل تشوها أو دمامة، يعني واحد أصاب لا قدر الله حرق فحصل له تشوهات، فبنعمل له عمليات تجميلية عندما ينقل بعض الجلد من جسده لكي يزرع في المناطق المحروقة معالجة لهذا الحرق ومعالجة لهذه التشوهات وإزالة لهذه الدمامة فلا حرج. لو إنسان عنده تشوه ظاهر تقويم الأسنان جائز، يعني أي تشوه يصيب البدن يمكن أن يعالج إما جراحيا أو يعالج بالوسائل الطبية يعني الأخرى، ولا يعد هذا من تغيير خلق الله، لكنه رد إلى أصل خلق الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. وقد صدر قرار من المجمع الفقهي برابطة العالم الإسلامي في حكم الجراحات التجميلية، ومن كان مهتم بهذه القضية وعايز يعرف مزيد من التفاصيل just جوجل لو دخلت على جوجل وطوالي رحت كاتب المجمع الفقهي الجراحات التجميلية يطلع لك القرار، اقرأوا وتأملوا. قرارات المجامع جميلة وفيها جهد اجتمع فيها الفقهاء والخبراء، أسأل الله لكم التوفيق. بارك الله فيك شيخ. هنا سؤال بما السياسة الشرعية، هل ما يحدث في دولنا الإسلامية العربية أمر دبر بليل أم أنه قدر مستقبل؟ طبعا كل شيء بقدر، سواء دبر، هو إذا دبر بليل فلن يخرج عن كونه قدرا، فإن الله يقدر الخير ويقدر الشر، الخير والشر كلاهما مقدور لله عز وجل، أليس كذلك؟ الشر ليس له فاعل آخر، إن كلا الأمرين مقدور لله عز وجل. إن كل شيء خلقناه بقدر والله خلقكم وما تعملون. فالمقابلة ليست دقيقة، لكن على كل حال الجواب عن هذا أرجو أن يكون غدا وبعد غد إن شاء الله عندما تحضر معنا الدورة فتسمع القصة من أولها بإذن الله، وأسأل الله أن ينفعك بذلك إن شاء الله. الشيخ يعني برنامج التشويق هذا حكم إقامة جمعتين في مسجد واحد، هذا موجود خاصة في الغرب. كإقامة جمعتين في يعني مسجدين، الحاجة التي دفعت إلى إقامة جمعتين في مسجدين قد تدفع إلى إقامة جمعة واحدة في جمعتين في مسجد واحد، إذا وجدت الحاجة إلى هذا، مش مجرد الترفه، يعني إذا وجدت حاجة حقيقية فلا بأس. وقد صدر قرار من مجمع فقهاء الشريعة بأمريكا في المؤتمر الذي يعقد هنا في مونتريال بكندا، المؤتمر الثالث للمجمع، لقد بحثت هذه القضية وقرر المجمع أنه لا حرج في إقامة جمعتين في المسجد واحد إذا مست الحاجة إلى ذلك، إما لأن المكان ضاق بالناس أو لأسباب حقيقية جوهرية موضوعية لا بأس بهذا، فيكون تعدد الجمعة في المسجد الواحد كتعدد الجمعتين في مسجدين متقاربين. هنا سؤال الشيخ بالنسبة للخلافات خاصة في المسائل الاجتماعية والتجارية، فإنه قد يكون الحكم مخالف لما نص عليه الشرع، فهل هذا يعني يعتبر حقا أم أن الأمر يعني لا بد أن يكون كما جاء في الشريعة؟ سؤال جميل. ومن المعلوم أحبتي في الله أن قضاء القاضي وأن حكم المحكم وأن فتوى المفتي لا تحل حراما ولا تحرم حلالا. الحلال ما أحله الله ورسوله، والحرام ما حرمه الله ورسوله، والدين ما شرعه الله ورسوله. لو وضع الحاكم يده في جيب زيد من الناس واغتصب ماله وسلمها لعمرو، هل يصبح هذا المال حلالا لعمرو لأن الحاكم هو الذي قام باغتصابه؟ لا، الحاكم ليس مصدر التحليل والتحريم، يملك التحليل والتحريم رب العالمين. حتى قالوا في الفقه الشافعية من دخل على أموال الناس مستحلا لها بإحلال السلطان اعتبر هذا باب من أبواب الردة عن الإسلام. فالحاكم لا ينشئ الحلال والحرام،
الحلال والحرام ينشئه الشرع. التحليل والتحريم إنما هو مرده إلى الله عز وجل، وليس للحاكم ولا للقاضي ولا للمحكم ولا للمفتي. ليس لأحد من هؤلاء نصيب في التحليل والتحريم. وتعلمون قول الله جل وعلا: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. سمعها علي بن حاتم فقال: ما عبدناهم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألم يكونوا يحلون لكم الحرام ويحرمون عليكم الحلال فتتبعوه فتلك عبادتكم لهم. وفرق بين أكل الحرام وبين استباحة أكل الحرام. أكل الحرام معصية، لكن استباحة أكل الحرام كفر. أنك تأكل الحرام يعني وقد طابت به نفسك وقرت به عينك، وإن سئلت عنه تقول: أشهى من اللبن وأحلى من العسل. لو أنت بتفكر بالصورة دي يبقى أنت أمام تطور نفسي خطير جدا، لكن انتقلت من المعصية إلى استباحة المعصية، انتقلت من الفسوق والعصيان إلى الكفر والارتداد عن الإسلام. نسأل الله أن يعيدك من هذا ومن ذاك، إنه ولي ذلك والقادر عليه. طب استطراد برضه تكملة للجواب. طب وأنا واحد يقول لك: طب وأنا أعمل إيه؟ ما هو المدين مطلني وما ادانيش فلوسي، فرفعت أمره إلى المحاكم فحكمت لي بفلوسي وحكمت لي بغرامات تأخيرية، لأن الفلوس قاعد عنده 10 سنين أو 5 سنين أو 3 سنين. أنت معذور في لجوئك إلى المحاكم إذا لم تجد عونا من جماعة المسلمين، إذا لم تجد سلطة تحكيم شرعية ترد إليك الحق وتأخذ من خلال ذلك حقك الشرعي فقط الدين، أما ما زاد على ذلك فليس حقا لك. لو واحدة أمسكها زوجها ضرارا ومنع النفقة ومنع المياه والهواء، يا جماعة المسلمين، يا جماعة المسجد، لم تجد من يغيثها، فرفعت أمرها إلى القضاء. قضي لها النفقة حقها، لأن الشريعة أعطتها الحق في النفقة. جابت لها بيت، الشريعة أعطتها الحق في أنها تسكن. نعم، إذا طلقتها يبقى المحكمة بتحل العقدة المدنية للزواج، لكن تبقى العقدة الشرعية ويكون حلها عند الزوج، فإن أبى فإلى القضاء الشرعي. عندما ينعدم القضاء الشرعي يكون الأمر إلى إمام المركز الإسلامي، فهو الذي يتولى مباشرة هذه المهمة نيابة عن القضاء الشرعي إن افتقد. وطبعا احنا دايما بنوصل المشايخ ونقول لهم: ما تعجلش بإصدار وثائق تطبيق من ناحية المسجد من قبل أن تخرج وثائق التطبيق المدنية. تيجي واحد تشتكي من زوجها، نقول لها: اذهبي أولا إلى المحكمة وخلصي الجانب الرسمي، لما تخلصيه تعالي لنا بهذه الصورة، يبقى المسجد يكون قد أمن نفسه في مواجهة هذا الزوج المغاضب، لأنه قد يأتي ويشن الغار على المسجد. وعند الخصومات يرق الدين جدا وقد ينعدم في لحظة من اللحظات. فتكون الخطوات طبيعية أن تصدر الرخصة المدنية بالطلاق أولا، ثم تأتي إلى المسجد يستكمل هذا الجانب الشرعي. ونسأل الله أن يجنبنا وإياكم الفتن ما ظهر منها وما بطن. بارك الله فيك يا شيخ. إلى الآن هذا غير معمول فيه الآن ما يجي واحد يطلق لي أو مرأة تقول طلق لي من زوجي. الآن هذا كتطبيق عملي أن المسجد يقوم بعملية الطلاق مكان الزوج أو حل الخصام. تقريبا، لأن دي مسألة مهمة أحبابي. حتى وإن كان المسجد لا يباشرها، المسجد مطلوب منه أن يباشرها. إزاي؟ لو أن امرأة أمسكها زوجها ضرارا، قال رأس يوم السيف لن أطلق، وهو ظالم ومعتدي ومانع نفقة ومانع حقوق ومانع كل حاجة. طب جات إلى المسجد قلنا نحن ما نقدرش ندخل بينك وبين جوزك لحد ما تخلصين المسألة أولا من المحاكم. فراحت المحكمة جابت لنا وثيقة الطلاق المدني. طب هي مش مطلقة شرعا، لأن المحكمة بتحل العقدة المدنية.
المحكمة بتفصل عرى الزواج من الناحية المدنية، تبقى الناحية الشرعية تروح فين؟ الزوج رفض يطلق والقضاء الشرعي غايب والوثيقة المدنية موجودة، المسجد لازم يتدخل في مثل هذه الحالة عشان يرفع الضرر، لأن ده من جملة مهامه في أوساط جماعة المسلمين في خارج بلاد المسلمين. وبيبدأ المسألة إن هو يبتدي يخاطب الزوج، يقول له يا أخي اتق الله، لا تمسك زوجتك ضرارا، تكلمه مرة واثنتين وثلاثا، فإن هو أبى وركب رأسه وأصر واستكبر استكبارا من حق المزيد، بل من واجبه أن يصدر قسيم الطلاق في هذه الحالة لتجد هذه المرأة سبيلها إلى الزواج. لكن الذي ينصح به من الناحية العملية ألا ينفرد إمام المسجد وحده، بل يأتي باثنين أئمة تانيين حتى يكون عندنا لجنة مشكلة من ثلاثة، فتكون في قوة في الاجتماع، ويصدر الثلاثة وثيقة تطبيق وتختم بخاتم المسجد. وصلى الله على محمد. الله يا شيخ. هنا سؤال قال: عندي تجارة، هل أخرج الزكاة على السلعة لوحدها أو السلعة وفائدتها؟ كيف يزكي التاجر أمواله؟ في معادلة جميلة قالها ميمون بن مهران أحد علماء التابعين: إذا حلت زكاة مالك، نعم، فانظر ما عندك من نقد الكاش، ثم ما عندك من عرض فقومه قيمة النقد، ثم ما كان من دين في ملاءة فاحسبه، ثم ما كان عليك من دين فاطرح، ثم زك ما بقي. عبارة جميلة محكمة، حط الخطوات وقواعد. يعني تحسب الكاش، تقوم السلع، انت عندك سلع متخزنة في المخازن، احسبها بقيمتها الحاضرة الآن، مش بقيمتها اللي انت اشتريت بيها، ربما تكون القيمة أكثر ربما تكون أقل. طب انت ليك بره ديون عند الناس، احسبها تضاف إلى رأس المال، لكن الديون المرجوة اللي انت متوقع تاخدها. أما الديون الميتة التي لا ترجو استيفاء، هذه تستقطع وتستبعد لحد ما تدخل، لحد ما تصبح مال حقيقي جوه ايدك. فالديون الميتة استبعدها، والديون المرجوة تحسبها، ثم تطرح ما عليك من دين. زي ما انت ليك ديون، انت عليك ديون، تطرح الباقي. ده اسمه رأس المال الزكوي، هذا هو وعاء الزكاة، زي الوعاء الضريبي. عندك الوعاء الزكوي والوعاء الضريبي. الوعاء الزكوي هو هذا: الكاش وقيمة السلع والديون مرجوة لدى ناقص الديون اللي عليك، هذا هو رأس المال. اضرب في 2.5% تطلع الزكاة. طيب، ما دون الزكاة شيء قال: هل تفرض الزكاة على الأموال صندوق التقاعد؟ يعني الأموال توضع في صندوق التقاعد تؤخذ بعد بلوغ سن التقاعد. الأموال التي لا يمكن أن تستوفيها إلا إذا بلغت سن التقاعد فلا زكاة فيها الآن، لأن من شروط وجوب الزكاة تمام الملك. ومعنى تمام الملك القدرة على حيازة المال والقدرة على التصرف فيه. في بعض الخطط التقاعدية تستطيع أنك تاخد فلوسك بعد استقطاع الضرائب والغرامات، زي ال 401k بلان، هذه تأخذ فلوسك بعد استقطاع الضرائب والغرامات. يعني فما تستطيع أن تأخذه بعد استقطاعك للضرائب يعني والغرامات تلزمك زكاته، لأنه كالمال الكاش، كالمال الحاضر في يدك. يعني أما إذا كان المال لا تستطيع أن تسحب منه شيئا إلا إذا بلغت سن التقاعد فلا تلزمك زكاته إلا إذا بلغت سن التقاعد. زي المهر المؤجل للمرأة، واحدة كتب لها ذكرى 50,000 أو 100,000 مهر مؤجل، هذه ليست دعوة إلى المغالاة في المهور، هذا ضرب مثال فقط. واحدة كتب لها مؤخر صداق كبير بهذه الصورة، هل تلزمها زكاته كل عام؟ لا. إذا كان كاتب لها يستحق بأقرب الأجلين الموت أو الطلاق، هذه لا سبيل لها إلى أخذ هذا المال إلا إذا مات عنها زوجها أو طلقها، يبقى لا تلزمها زكاته في الحال، لا تستطيع أن تحوزه ولا تستطيع أن تتصرف فيه تصرفا ملك. طيب شيخ، بالنسبة لاستقطاع الدين من أصل المال، هناك ديون بأقساط طويلة وقد يكون الدين أعلى من المال الموجود، فما حكم هذا المال؟ سؤال جميل. الديون الاستثمارية، واحد اشترى بيت
يعني حلال حرام ده موضوع ثاني نتكلم فيه عن انفصال، لكن هو الواقع الآن هو اشترى بيت. موجود يا شيخ لو تتكلم عنه. أنا ما أخذ لك. الأخ صلاح اشترى بيت بالمورجج، سواء هنتكلم في موضوع حله وحرمته، بس هنتكلم في موضوع الايه؟ الزكاة الآن يعني. فيعني غير معقول إن يشتري بيت فيقع في مشكلة الربا والفوائد، ثم يأخذ ميزة كمان إنه ما يدفعش زكاة 30 سنة. لأن كل ما يقول له زكاة يقول لي أنا مشتري بيت ب 300,000 وأنا اللي عندي 300,000، طب اخصموا لي 300,000 من الفلوس اللي عندي، تطلع أنا الفقير وأنا اللي أنا عايز زكاة. كلكم يا أهل مسجد الشيخ مجيب لهم أول زكاة وله هذا. فما تمشيش المسائل كده. فالديون التي يقابلها أصل موجود عندك اللي يستقطع منها القسط المتعلق بالسنة دي بس. أنت السنة دي دفعت كام؟ هو القسط ده الذي يخصم من الوعاء الضريبي. القسط السنوي الحال هو الذي يخصم من الوعاء الضريبي، وكل سنة تيجي أيضا برزقها، كل سنة تخصم الجزء المتعلق بهذه السنة فقط. مسألة البيوت موجود السؤال يعني أصلي الكلام فيها مكرور ومعاد، لأن المورجج صدر لنا قرار من المجمع الفقهي بأن المورجج لا يجوز إلا تحت مطالق الضرورة. الضرورة بمفهومها الشرعي، لا عارف يعيش ولا عارف يأجر ولا عارف كذا ولا عارف يروح حتة أخرى. إنما الأصل أن يبحث الناس عن بدائل شرعية ويعني أو يصبروا على أمر الله عز وجل إلى أن يأتي الله بالفتح أو أمر من عنده. حكم العمل في شركات التأمين أو البنوك. بالمناسبة أحبابي، إحنا كنا هنا في مونتريال قبل عامين عقدنا مؤتمرا لمجمع فقهاء الشريعة تحت عنوان نوازل الناشئة خارج ديار الإسلام، وعقدنا قبلها في البحرين مؤتمرا تحت عنوان ما يحل ويحرم من المهن والأعمال والوظائف خارج ديار الإسلام. في مؤتمر البحرين نقشت جملة من الوظائف، من بينها العمل في شركات التأمين أو العمل في المصارف الربوية أو العمل في المطاعم التي تقدم المحرمات أو العمل في كسائق تاكسي. يعني قد يحمل اللي بيشيل الراكب مع إزازة خمرة، أو يعني قد يغشى فعله أو قد يشوب فعله بعض المحرمات. أنا أرجو أن تنتفعوا بقرارات وتوصيات هذا المجمع، موجودة على موقع المجمع amjaonline.com أو .org amjaonline.org. فهتلاقوا تفصيلات لقرارات متعوب عليها بذلت فيها بحوث واجتماعات ولجان متعددة وجلسات متعاقبة، وانتهينا إلى خلاصات أرجو ألا تحرموا أنفسكم من الرجوع إليها والاستفادة منها. وأرجو باسمكم أن فضيلة الشيخ مجيب لو طبع منها نسخ وخلاها افيلابل هارد، يعني هارد كوبي متاحة لمن لم يستطع أن يصل إلى الموقع بنفسه، تكون دي خدمة كبيرة للجالية بإذن الله. ففيها تفصيل القول فيما يحل ويحرم من المهن والأعمال والوظائف خارج ديار الإسلام. الخلاصة أن التأمين منه بعض الصور تحل وبعض الصور تحرم. فالصور اللي فيها رخصة يمكن الإنسان يعمل فيها، الصور اللي هي لا تجوز لا يعمل فيها إلا تحت مطالق الضرورة، يعني ترانزيت لحد ما ربنا يسهل له ويلاقي عمل آخر يبتعد به عن الربا وعن الغرر وعن كل أسباب الفساد في العقول. دايما إذا ألجئت إلى عمل محرم أو في شبهة تبر نفسك في مرحلة ترانزيت، وانت واخدها بلغة على الطريق إلى أن ترسو السفينة على مرفأ الحلال الطيب، يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. هذا يسأل شيخ سؤال على كذلك مرافق لسؤال البيوت. السؤال يسأل عن أطلب من سيادتكم أن تنورونا بعلمكم، هل أمكث في هذه البلد أو أرجع إلى وطني العربي؟ والله يا حبيبنا، المرء يقيم حيث يكون أرضى لله وأعبد له، وحيث يكون أنفع لدينه ولعباده. إن كنت قادرا على إقامة دينك وآمنا من الفتنة فيه بالنسبة لك ولذريتك، فالبلاد بلاد الله والعباد عباد الله، فحيثما أصبت خيرا فأقم،
مرة أخرى كنت قادرا على إقامة دينك وآمنا من الفتنة فيه، فلك أن تقيم حيث شئت. البلاد بلاد الله والعباد عباد الله، حيثما أصبت خيرا فأقم. إذا كنت تخشى على نفسك من الفتنة في الدين، على نفسك أو على ذريتك، لا عارف تصلي الجمعة، ولا عارف تاكل حلال، ولا عارف تلبس مراتك الحجاب، ولا عارف تنشئ أولادك في مدرسة إسلامية، يبقى فعلامة الحياة. يعني إذا كان الأمر كذلك، ومن ثم تختلف الفتوى من شخص إلى شخص، ومن ظرف إلى ظرف، ومن حالة إلى حالة. أيضا عندنا قرار في هذه المسألة جميل موجود على موقع المجمع، وأرجو أن ترجعوا إليه وأرجو لكم. يسأل عن حكم الأطعمة المخلوطة بخل، خاصة خل الكحول، أطعمة مصنوعة بالجيلاتين. تفصيل القول في هذا موضع لدورة قادمة في لوس أنجلوس في مارس القادم، ما يحل ويحرم من الأغذية والأدوية خارج ديار الإسلام. ولعل فضيلة الشيخ مجيب هذه دعوة أمامكم، أرجوه أن يحضر هذه الدورة إن كان قادرا على الدخول إلى أمريكا. ونسأل الله جل وعلا أن ينفعه بذلك، وأن ينفعكم به أيضا، يعني إذا رجع وقد استفاد علما كثيرا من هذه الدورة. ما يحل ويحرم من الأغذية والأدوية خارج ديار الإسلام، فيها بحوث ميدانية وبحوث فقهية، وأرجو أن نخرج بخلاصات جميلة مركزة في هذا. الخل نعمل إدام الخل بوضعه الحالي إذا كان ليس مسكرا فهو جائز. كلنا مر في طريق أثناء تحضيره، مر بمراحل أثناء الصنع، نحن نتعامل مع جزيء الخل أمامي. إن كانت مسكرة لا تجوز، إلا بتكون مسكرة جازت. ما أسفى كثيره فقليله حرام، ونعمل إدام الخل. الأشياء المخلوطة بدهون، يا ترى الدهون نباتية ولا حيوانية؟ يا ترى الحيوانية حيوان حلال ولا خنزير؟ ترى الحيوان حلال مذبوح ولا ميتة؟ كل دي تفاصيل، ولكل حالة ما يناسبها، فما فيش حكم واحد لكل حالة. لكن القاعدة أن تعمل بغلبة الظن. إذا الغالب على ظنك إنها مش خنزير، لا ده من النوع الثاني، لا مش ميتة دي مذبوحة، أو للقانون الفيدرالي على مستوى البلد كلها بيوجب الذبح أو يوجب إنهار الدم، تستصحب هذا الأصل العام. وفي المسألة تفصيل عايز طبعا يعني وقت أوسع إن شاء الله. أشك في هذه المسألة، يعني القول بأن هذه المادة وإن كانت فقد مرت بمراحل استغيرت عن طبيعتها الأصلية. على كل حال دي اسمها الاستحالة في الفقه. والاستحالة إن تحققت استحالة معناها إيه؟ تغير الخواص الفيزيائية والكيميائية للشيء. إذا تغيرت حقيقته فانقلب إلى حقيقة أخرى. التحريم مرتبط بالحقيقة الأولى، زالت الحقيقة زال التحريم. خنزير وقع في بحر وكان محرم لما كان خنزير، بعد 100 سنة تحول إلى شوية ملح. الحاجة دي اسمها ملح، ما اسمهاش خنزير، والملح مش حرام. يعني التحريم ارتبط بالإيه؟ ارتبط باسم الخنزير. إذا ذهب اسم الخنزير ذهب معه التحريم، والذي بقي هو شوية إيه؟ هو شوية ملح في النهاية، والملح جائز. دي كقاعدة عامة مسلمة. لكن هل بتحدث استحالة في كل هذه المركبات ولا لا؟ ده محتاج إلى بحث ميداني، ده اللي نحن بصدده، إن أحيانا بيتغير الشكل الخارجي فقط، لكن المادة لسه موجودة. زي وانا جبت لحم الخنزير ده ورحت ضربه في الخلاط، عملته ميه، عملته شوربه، عملته عصير، بس في النهاية لم تتغير حقيقة المادة، لسه موجودة. نعم، لكن إذا تغيرت الخواص مش الفيزيائية الظاهرة فقط، الكيميائية، التركيب نفسه تحول من مادة إلى مادة، فهنا ينتفي الحكم. فهي عايزة بس مزيد من البحث والتحري لكي نفرق بين مواضع تحققت فيها الاستحالة ومواضع لم تتحقق فيها. نسأل عن ربا النسيئة، تعريف ربا النسيئة. النسيئة معناها التأخير يا حبيبي. النساء معناه التأخير، اللي هو ربا الديون، إما أن تقضي وإما أن تربي. نعم، ربا النسيئة اللي هو الربا في الديون. النساء معناه التأخير، زي إنما النسيء زيادة في الكفر. يعني أن تبيع درهما بدرهمين والقبض كاش، ده اسمه ربا الفضل. أما أن تبيع درهم، أن تقرض درهم عشان تاخذ درهمين بعد شهرين،
هذا اسمه ربا النسيئة. الإنسان معناه التأخير. وهو يسأل أيضا تابع السؤال، يعني عملية تحويل أموال مثلا، أنا أعطيك هنا دولار وتعطيني في البلد بعملة البلد التي أحول إليها. السفتجة والحوالات المصرفية جائزة. السفتجة والحوالات وتمسح حاجز. إحنا الآن يعني تمت الحوالة هنا، وأنا وكلتك في أن تسلم هذا المال لوكيل تحقق تغضب هنا، أو أن إحنا تمت الحوالة بيننا وقلت لك أسلم هذا المال لوكيلي في اليمن أو وكيلي في القاهرة. تمت الحوالة، الفلوس أهي جاهزة، أنا مش عايز سلمها لوكيلي في القاهرة، فهي عبارة عن حوالة زائد وكالة. يعني وكلت الطرف الآخر بأن يسلم المال لوكيلي في بلد آخر. هو الفكرة إيه؟ الفكرة في القبض، لكن القبض مطلق في الشرع. القيد في الحساب الجاري قبض، والتسليم للوكيل قبض. يعني إذا أنا وكلت المال جاهز، عايز نعمل فيه إيه؟ قلت لك خذ المال ده وديه لوكيلي في اليمن. فهذا اجتمعت الحوالة مع الوكالة. وكلتك في أن تسلم هذا المال لوكيلي في بلد آخر. يسأل شيخنا عن من خلال تجربتكم وعلمكم، ما هي الطريقة المثلى لتربية الأبناء في بلاد الغرب في كندا وأمريكا؟ طبعا لقد سألت عن عظيم، وأمر لا يختزل في نهاية المحاضرة في كلمة أو كلمتين: أولادنا أكبادنا تمشي على الأرض. أول شيء ننصح به أن تستثمر جزءا من وقتك مع أولادك، اديهم وقت. لكن الأب يطلع في الفجر ويرجع بعد منتصف الليل، شافش أولاده إلا في الويك إند إن شافوا، وأحيانا في الويك إند برضه عنده مشغول. ليس اليتيم من انتهى أبواه من هم الحياة وخلفاه ذليلا، إن اليتيم هو الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا. استثمر وقت. ورقم 2 الصحبة والرفقة الصالحة، الكوميونتي، المسجد والمدرسة. ومنطقة ما فيش مدرسة إسلامية ولا كوميونتي ما ينفعش تعيش فيها. دي تلزمك الهجرة منها. مش لازم ترجع باك هوم يعني، بس على الأقل انتقل لمنطقة أخرى، لولاية ثانية فيها مسجد، فيها مدرسة، فيها مركز إسلامي، تقدر فيه الجو ده تقدر تنشئ فيه ذريتك وأولادك. مساجد والمدارس والمراكز الإسلامية في هذه البلاد هي سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. ثم بعد هذا الرقابة والرعاية المستمرة. وانت رايح المسجد اذكر ان الصلاة فرض عليك وعلى أولادك، فخذهم في ايدك واستنفرهم وذكرهم وقربهم منك. ثم بعد هذا تدعو الله ليل نهار وصباح مساء: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ونسأل الله لنا ولكم الرشد والتوفيق. اللهم آمين. نختم فقط الأخ، تفضل. الشيخ، ما الحكم في شخص كان يعيش في دولة عربية يمثل فريق وطني في الرياضة، وهذه الرياضة اللي بيسوى غير لا يمشي مع الشريعة الإسلامية؟ تفضل. يعني أنا أعتقد أن موضوع الشرط الشرعي أصبح ثقافة شائعة الآن، وأصبح في الفرق الرياضية على مستوى الدولة يعرف ما يسمى بالشرط الشرعي. والتدين دخل إلى عالم الرياضة وإلى عالم الرياضيين، وعندنا الرياضيين الآن بيلعبوا بعض أدوار حتى في المحيط السياسي، بيلعبوا أدوار جميلة وأدوار مؤثرة. فأنا ما أعتقدش إن في قوانين بتلزم بأن لازم الشرط اللي أنا لابسه ما يبقاش طويل، وهو مش هيفصلوه من فريق ولو لبس شرط يطول شوية. فيجتهد إن شاء الله في أن يغطي ما بين السرة والركبة. ولو ما قالوا لا ده قانون الرياضة يمنعك، يبقى ساعتها من كل حالة الحديث. بس أنا على يقين إن مفيش قوانين تمنع، بدليل إن في كثير من مجتمعاتنا فيه رموز رياضية كبرى استطاعت أن تشيع هذه الثقافة وأن تجعلها واقعا وعرفا رياضيا موجودا، بالإضافة إلى كونه حكما شرعيا.
هذه السائلة تسأل عن تأمين التكافل، حكم تأمين التكافل. التأمين التكافلي الذي لا يقصد به الاستثمار ولا التجارة جائز، إذا كان لا يقصد به الاستثمار ولا التجارة. لو المسجد قال إن إحنا هناخد من كل شخص يعني $1000 في السنة نحطها في صندوق، أي واحد تحصل له حاجة في الجامعة نعوضه جائز، لأن المسألة قائمة على التبرع. مش مانع ان الفلوس دي ندفعها الى جهه عشان تدير لنا سياسه التامين. ما فيش مانع ندفعها الى جهه عشان تستثمر هذا المال بدل ما هو راكد، بس المال مالنا تستثمره لحسابنا، الزياده لينا والنقص علينا. احنا بنحط سياسه التامين، لكن هي بتاخد اجره مقابل اداره عمليات التامين، وبتاخد نسبه مقابل استثمار اموال التامين. طيب شيخ، قد يسال سائل ما هو الفرق بين هذا هذه الطريقة والطريقة تعتبر غير شرعية؟ الفرق إن أنا لما بتعامل مع شركة تأمين تجارية هي بتتملك الأقساط دي. الفلوس دي أصبحت أقساط التأمين ملكا لها من دي ولا. عقد التأمين التجاري عقد بين طرفين، مؤمن وشركة التأمين أو مستأمن وشركة التأمين. الموضوع بتاعه إن المستأمن بيدفع القسط، شركة التأمين بتغطي عند الخطر، وتتملك شركة التأمين الأقساط من البداية. في الصورة اللي معاها دي أقساط التأمين دي لا تزال ملكا للمستأمنين، وشركة التأمين بتاخد أجرة بس مقابل إدارة عمليات التأمين كأنها بيت خبرة. ولو استثمرت أموال التأمين تاخد جزء من الربح إذا كسبنا، وإذا ما كسبناش ما تاخدش، لأن الفلوس مش فلوس. في شركة التأمين التجارية الفلوس فلوسها من دي ولا. هذا الفرق بين هذا وذاك. طيب سؤال يا شيخ، هل في علمكم أو تسألي عن البنك الإسلامي شراء المنزل عن طريق بنك إسلامي، وهل في علمكم في أمريكا الشمالية بنك مثل هذا؟ والله يطلع الشركات ومحاولات من البنوك التقليدية زي ديفون بنك ويونيفرسال بنك، إلى الآن ما فيش عندنا يقين بهذه البدائل، لكن على الأقل إني يعني من ألجأته الحاجة بالتعامل مع بنك ينتسب إلى الإسلام في معاملاته خير من التعامل مع بنك يعني لا صلة له بهذه القضية لا من قريب ولا من بعيد. تحدث الناس عندنا عن ديفون بنك وعن يونيفرسال بنك، وحدثوا عن بايدنس وعن لا ربا وعن بعض الشركات، وبعضها فيه كثير من الوهن وبعضها أقل من بعض، والمسألة لا تزال إلى الآن لم يتيسر لنا البديل الذي تطمئن إليه النفس 100%. لكن قد يقال إن الشبهة دون الحرام الجلي القطعي. إذا كنت يعني ملجأ إلى السير في هذا الطريق، التعامل مع الشبهة أيسر من التعامل مع الحرام الجلي البين القطعي. بارك الله فيك شيخ. تقريبا نختم إن شاء الله. نعم. الشيخ معه موعد في مسجد السنة يحب كذلك مسجد السنة، بالإضافة إلى الدورة غدا إن شاء الله. نذكر أن الدورة غدا في السياسة الشرعية يوم السبت ويوم الأحد من الساعة 10 إلى الساعة 6 برفقة فضيلة الشيخ الدكتور صلاح الصاوي في بجوار مسجد الروضة، هكذا مركز لورنسيا بجوار مسجد الروضة. نختم إن شاء الله بالدعاء. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، اصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اجعل الموت راحة لنا من كل شر، توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين، اصلح لنا الدين والدنيا يا رب العالمين، اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمه. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وأصحاب الحقوق علينا يا رب العالمين. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وشكر الله لكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.